السلام عليكم الخوت ومرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله والله تفرحان بزاف. شفت الفيديو ديال ايمن سامباي اللي كيهضر فيه على انه تحسنات الحالة ديالو. صراحة هاد ايمن سامباي من ال youtubers الكبار واللي كنت كنتفرج فيهم وكنحترمهم وكيقدموا واحد المحتوى اللي زوين بزاف، ومن المتتبعين الاوفياء ديال خويا ايمن. نهار سمعتو انه راه مريض صراحة داك النهار بقى فيا بزاف، بقى كيجي لي في البال ديالي بزاف. كنشوف هاد السيد كان ناجح، وكنشوف ان هاد السيد كان من الكبار. في لحظة كنسمعوه مسكين غادي ومريض وما عارف شنو بيه، وهادشي كان ضرنا في خاطرنا بزاف، والكثير ديال الناس راه تعاطفوا معاه وبقى فيهم. واليوم شفت الفيديو ديالو وكيبان فيه انه في حاله مزيانه، وكيشكر الناس كاع اللي تعاطفوا معاه، وكيبان في صحة جيدة، وهادشي كيفرحنا بزاف. وان شاء الله نشوفوا خويا ايمن في فيديوهات جداد وبمحتوى ديالو الزوين وفي صحة مزيانه، ونتمنوا الشفاء لجميع الناس اللي مرض بهاد الامراض واللي مريض الله يشافيه، وان شاء الله يكون كلشي بخير ان شاء الله. ودابا نخليكم مع الفيديو ديال خويا ايمن اللي كيشكر فيه الناس كاع اللي تضامنوا معاه. خليكم مع الفيديو. الله، الحمد لله رب العالمين. كنبغي نشكركم بزاف الاخوان. الوالدة وصلت لي الرسائل ديالكم كاملين، لا هي لا خواتاتي قالوا لي بلي الناس تعاطفوا معاك بزاف، دعاو معاك بزاف، كاين الناس اللي تخسروا لهم ايامهم، كاين اللي ما جاش النعاسه بسببك. كنبغي نطلب منكم السماحة، وفي نفس الوقت كنبغي نبوس لكم كاملين راسكم في هذه اللقطة هذه. الحمد لله رب العالمين. كما كتشوفوا انا كنهضر معكم عادي، نتمنى اي واحد تشوفوه في الزنقة غادي كيتمشى وكيبقى يشوف في يديه ولا كيهضر مع راسو ولا شي حاجة، ما تلوموش مسكين، راه عايش في حلمه، راه عايش في حلمه بهذا المعنى هذا، عايش وسط الوهم. خوكم دخل لذاك العالم وخرج منه الحمد لله. شكرا لكم بزاف. نعاود نشكركم مرة واحدة اخرى. اصلا هذا الفيديو درتو غير باش نشكركم. وبالنسبة للاخوان اللي كيقولوا باللي السبب ديال هذا الشيء هذا هو المغامرات ديال الجن ولا القراءة ديال كتاب شمس المعارف، كنبغي نعترف لكم الاخوان باللي في 2018 2019 كانت عندي 18 عام 19 عام، دوك الفيديوهات كاملين اللي درت في ذاك الوقت ديال الجن، سواء من ويجا والتحديات ولا من دخول دوك الاماكن المهجورة، صراحة ونتمنى انكم تعذروني حيت هذا الاعتراف خصني اصلا نديرو، كنت ناوي نديرو قبل ما يطرا هادشي هذا. دوك الفيديوهات كنت كنزيد فيهم بزاف ديال المؤثرات الصوتية، وبعض المرات كنشد شي حجره كنلوحها انا وكندير راسي تخلات، بحال تقول كتفرجوا في شي فيلم ديال الرعب، كتعرف انه تمثيل ولكن كتستمتع به حيت تيخلقها، تيحرك ليك المشاعر ديالك. هادشي اللي كنت ناوي انني نديرو بدوك الفيديوهات، يعني دوك الفيديوهات ما كانش عندهم اثر على هادشي اللي طاري دابا. واصلا يرونكم من حيث لا ترونهم، الجن ريشه ما يقدرش يحركها ماديا ولكن كيوسوس. نتمنى انكم تكونوا فهمتون. وبالنسبة لكتاب شمس المعارف، داك الكتاب الاخوان كتاب اللي ضعيف بزاف، ماشي كيما كيداول عليه انك لا قريتي الصفحات ديالو غادي يخربق لك حياتك، غير قصص وشائعات اللي كتبقاو يتناقلوا. السبب علاش طرا ليا هادشي هذا مرض، انسان اللي مريض والحمد لله ربي راه كيشافي. الخوت اخر حاجة غنقولها عاوتاني، الحمد لله رب العالمين، ثم شكرا جزيلا لكم. كنبغيكم بزاف الخوت، بينتوا ليا انني كاين بزاف الناس كيبغيوني، وهذه شي حاجة اللي الله سبحانه وتعالى عطاها ليك، راه كنت من احسن الناس اللي في هاد الارض. يبغيوك الناس واخا يكونوا ما تلاقاوش معاك اصلا في الحياة الواقعية. الحمد لله رب العالمين، والحمد لله اللي رجع لنا الصحة ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في اقرب وقت.